جيبي 20,000 وروحي نروحو نقضو نديرو أبن عشاء صيفي، أبن كغاتة اللي راح ياكلها حيقول وش هاد البنة، بزاف بزاف بنينة وسهلة التحضير. تجيبوا هنايا كسرونه ديالكم، قطعوا البصل هكا شرائح ولا قطعوا الحبة على 4. تحبوا تجيبوا الدجاج تاعكم les cuisses وصدر كامل، sinon تحبوا هكا les escalopes كيما انا، وتقطعوا هذاك البصل شرائح. تجيبوا هنا زيتون effilé، انا حطيت كلش بارد في بارد هكا البنات، على هذه قلت لكم في وقفه وانتوما راكو درتو ابن عشاء. علاش قلت لكم 20 mille؟ 20 mille هذيك غير تاع الزيتون وتاع سكالوب، ولا كان عندك في الدار صدر تاع الدجاج ولا هذه هي الكغاتان ديالك. بالنسبة les épices ديروا كامل les épices اللي عندكم، ديروا القرفه تاني، انا ال goût تاع القرفه ما نحبوش. درت تابل الدجاج، درت زنجبيل، ودرت شوية راس الحانوت وفلفل الكحل bien sûr. هنا ديروا البيشاميل تاعكم normal، زوج مغارف زبدة، زوج مغارف فرينه، وتاني الحليب. هنا هاي la sauce تاعكم وجدت، نحو هذاك الدجاج ونحو تاني الزيتون، تخليو غير la sauce. ومن بعد هذيك la béchamel اللي تحضروها، درت لنا deux fromages، حطوها في هذيك la sauce، ومن بعد تحطوها كامل في هذيك الكغاطه، وراح تجيكم بزاف بنينه. وشنو تشخشخه، انا خليتها شوية معسله دوك تشوفوا، parce que العائلة تاعي تحب هكذا. دوكا تجيبوا معدنوس، تنحيو هذاك الزيتون والبصل، ديروا الطبقة تاع البطاطا. البطاطا تاعي شوية كانت محمرة، شفتوا البطاطا تاع دوكا كيفاش هاي تجي، ماشي كاع كيما كانت. l'essentiel هنايا حطيت طبقه تاع بطاطا، حطيت الزيتون هذاك والبصل، après هذاك les escalopes تاعي ولا الصدر تاع الدجاج تاعكم، l'essentiel دجاج ولا كاش عفسه هكذايا، تقطعوها هكذا شرائح، تزيدوا ديروا هذيك الطبقة الثالثة، تعاودوا تغطوه بالبطاطا، ومن بعد تحطوا هذيك الصوص كامل وتخليوها تنشف. درت انا تاني من الاخر كامل les fromages قطعته هكذاك مكعبات صغيرة، كانوا عندي حبيبات، وحطيتها في ال four. هذا ما كان بزاف جات روعة، perfecto perfecto. l'essentiel البنات، لاكو حابين مزيد من الوصفات الصيفية السهلة والسريعة و ب prix بسيط، عليكم وعلى ديروا لنا abonner واشتركوا في القناة هكا باش يلحقوكم كامل الجديد تاعنا انا وماما، parce que هاد la chaîne مشتركة. هذه هي كي حطيت هذيك la sauce كامل، درت لها المعدنوس من الفوقات، وهذه هي الابن الكغاطه تاعنا. خليتها ما نشفتش bien bien bien، parce que حنايا نحبوها مشخشخه، كاين اللي يحبوا الكغاطه تاعهم تكون ناشفة كامل. sinon هذه هي ال résultat النهائية، سهلة سريعة في وقفه وتوجديها المبتدئات اسهل ما يكون. اذا عندك هاد اللوازم تفضلي معايا للمطبخ وحضريهم. هذه هي وريت لكم من الداخل كيفاش جات مشخشخه بزاف شابه مشخشخه ياعو. هنا يكون وصلنا la fin تاعنا تاع الفيديو. اشتركوا وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كامل جديد. سلام.